السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي اتم الصحه ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد ووصفه جديده. اخوان الاخوات، جمعه مباركه تدخل عليكم ان شاء الله بكل ما كتمناو يا ربي، واللي مريض الله يشافيه يا ربي، امين. الله يشافينا ويشافي جميع امه محمد، وسنه سعيده عليكم، تدخل عليكم الصحه والرزق والهنا وراحه البال يا رب العالمين. المهم الخوت، الوصفه ديال اليوم وصفه زوينه بزاف وفعاله ومضمونه، وكما كنقول لكم دائما المقوله الشهيره ديالي موجوده عندك في اي مطبخ. لا يلا مرحبا، غير نوضي وجدي ليا وتهلاي ليا في الحنجره ديالك. واللي مريض بالسعال وبالكحه، هاد الوصفه راها خطيره. الكحه والسعال قسما بالله الا غادا تخرج لك كاع الخيخ اللي عندك في الصدر ديالك، غادي يخرج كامل. اي حاجه عندك خايبه في الصدر ديالك، كاع داك هذا حاشاكم اعزكم الله، ديك الخيمه اللي كتكون عندنا لداخل هنايا لداخل معششه لينا، وكتخلينا ديك الكحه تكون خاويه وكتبقى هي لداخل كتطلع وكتنزل لينا بحال هكايا. غادي نخرجوها ان شاء الله بهذه الوصفه. والوصفه زوينه وجد سريعه وجد فعاله، والمكونات ديالها بساط جدا، وتا في التحضير سهله، ما غاديش تضيع لك الوقت بزاف. لهذا اختي ولا اخويا، الا دخلتي الفيديو كملوا حتى الاخر وتبعوا الطريقه باش تنجح معاكم الوصفه. والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع امه محمد. اخوان سمحوا لي الا كان الصوت ديالي بحال هكا، راني مريضه بزاف، لهذا الله يكمل عليكم. البارح ما حطيتش فيديو لانني ما قديتش. اليوم ان شاء الله انا معكم بهذه الوصفه اللي زوينه بزاف وغادي تعجبكم. يلا الناس اللي عندهم الكحه والسعال والكحه الخاويه وبغيتوا تعمروها، اجي نعطيكم الوصفه. خوتي وخواتاتي، هذه هي الوصفه. هادو من المكونات هذه اختي اللي غنحتاجوها. مزيان عقلوا عليها، البصله تكون حمراء، الا ما كانتش عندك حمراء ماشي مشكل، ولكن من الاحسن اختي انك توجديها ليا حمراء، حيت الحمراء فيها صراحه هي اللي كتليق لهاد الوصفه بزاف. وعندنا السنيده، السكر، حبيبات غنحتاجوه بزاف. الحلاوه مهمه لهاد الوصفه. وعندنا زيت الزيتون، شوف زيت الزيتون غنحتاجوه. وعندنا الثومه هنايا اللي قطعتها بقطعات صغيورين، بغيتو تحكوها حكوها، ولكن من الاحسن انها تكون طريفات صغيورين بحال هكايا، غتعطي نتيجه مزيانه. وزيت الزيتون ضروري خوتي، ما تستغناوش ليا على زيت الزيتون. اللي عنده العسل الحر مرحبا يعاون به، ما عندوش العسل الحر ما يديروش اخوتي، ما يديروش العسل طبيعي، لان هنا كاع المكونات اللي عندنا طبيعيين، وكنتمناو حتى العسل الا كان طبيعي مرحبا، ما كانش ماشي مشكل. السنيده كافيه، السكر حبيبات كافي، لانه حتى هو حلو. الحلاوه علاش بغيناها؟ هي اللي كتعمر لينا هذيك الكحبه الخاويه، هي اللي كتعمرها وكتخليها تطلع وكتلح كامله. قسما بالله الخوت، الا داكشي اللي غادي يخرج منكم غادي تصدموا فيه، غتصدموا. يلا اجوا معايا نكملوا الطريقه ديال الوصفه، وخليكم معايا وما تزابيوش. ودابا خوتي غادي ندوزو الطريقه ديال الوصفه. يلا تبعوا معايا من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم باش الطريقه تنجح معاكم. غناخذوا البصله من هنا، شوفوا غنحيدوا ليها الطربوش الفوقاني كامل بحال هكا، ماشي تحيدوا غير هذا الرويس صافي، لا بغيناها بحال هكا، شتو بحال هكا، حيت غادي نخويوها من الوسط. حنا بغينا نصايبوا واحد السيرو، ما نقولش لكم سيرو رائع. شوفوا خوتي شتوها، حنا بغينا هادشي للوسط بحال هكا. عقلوا معايا خوتي، غنخوي فيها هاد الثومه بحال هكا، غتوقف معنا 2 دروس ولا 3 ديال الثومه، 2 فصوص ولا 3 ديال الثومه مهمه وتكون حمراء الخوت والخواتات. 2 فصوص ديال الثومه. وعندنا هنايا معلقه كبيره وحده ديال السنيده، البصيله اختاروها تكون كبيره شويه باش يقدكم وتلقاو فين هذوك المكونات
يندمجوا مع بعضياتهم وياخدوا راحتهم. شفتوهم؟ ودابا غادا نخويو عليها زيت العود، وكما قلت لكم اللي عنده العسل يديرو ونفسو بحال هكا باش داك الزيت يدخل مزيان. شوفوا معايا، الزيت غيبقى على قد المكونات اللي درتو وعلى قد البصله اللي درت. شفتوا؟ ايا الفوا درت الزيت طلعت لي الثومه الفوق، ياك الثومه درتها هي الاولانيه التحتانيه ودرت فوق منها السنيده. الفوا درت الزيت طلعت لي الثومه الفوق. اقسم لكم بالله تسير رائع، واعر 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 الخوت، سيرو ما نقولش لكم عليه. بحال هكا خليو المكونات. شوفوا انا طاح لي شويه هنا، خليو المكونات اولا لا طاح الموس طاح. خليو المكونات بحال هكا 12 ساعه خوتي، 12 ساعه اللي غتخليو هاد الشيء، هاد المكونات الثومه والسنيده والزيت العود. وقلت لكم اللي عنده العسل الطبيعي يديرو. المهم اي عسل يكون طبيعي، يا اما عسل الدغموس، عسل ديال الليمون، عسل ديال هذا ديال اي عسل عندكم بزاف كاينين العسل اللي مزيانين. المهم غير ما يكونش هذاك العادي العيان ديال السنيده، ما عندنا ما ندير به. الا كان عادي السنيده احنا درنا السنيده. شتو خوتي؟ شوفوا كيفاش غادي يوليو، وغنخليوهم بحال هكا حتى يندمجوا مزيان. اخوان غنخليوهم بحال هكا بحال هكا مده ديال 12 ساعه. 12 ساعه اللي غتخليوهم مرقدين الخوت. نتوما غديروها في الصباح بكري وتخليوها النهار كامل حتى الليل تبغيو تنعسوا عاد غتشربوها، ولا غديروها في الليل كامل بحال هكا في العشيه هذيك 7 ولا 8 ولا هذا، تخليوها 12 ساعه الاخوان حتى للصباح. الا كنتو من الاحسن نصيحه من عندي اخوتي اللي كيبغي يدير شي وصفه ديال البرد سواء الجسم ديالو ولا العضلات ولا الناس اللي عندهم تمزق عضلي ولا الناس اللي عندهم الكحبه ولا اللي عندهم البرد في الجسم ديالهم ولا شي حاجه وبغى يدير شي وصفه يديرها في الليل ملي يكون غادي ينعس، ولا يديرها ملي يكون هو في الدار ما غاديش يخرج للزنقه، ما غاديش يخرج للبرد. حيت راه شي ما درتوه الا درتو الوصفه وخرجتو للبرد راه شي ما درتوه. خاصنا حنا نديروها ونبقاو داخلين والسخونيه فينا باش الوصفه تقضي معنا وتعطي معنا. اوكي يلا هذه هي الوصفه ديالنا الاخوان. معلقه كبيره ديال السنيده وزيت العود على حساب البصله اللي درتو قداش وعلى حساب المكونات اللي عندكم، وكنديروا 2 فصوص ولا 3 ديال الثومه. واللي عنده العسل الطبيعي يديروا مرحبا 100 الف مرحبا. كنغطيوها بحال هكايا وكنخليوها حتى 12 ساعه، دوز 12 ساعه بحال هكا تبقى. ومني غدوز 12 ساعه عرفتي كيفاش غتلقاوها؟ غتلقاو ديك البصله طلقت الماء ديالها مزيان وطلقت المفعول ديالها في هاد المكونات. ومنين نبغيو ناخذوهم نخلطوهم مزيان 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 وغادي نهزو بالمعلقه. نهزو بحال هكا بالمعلقه هاد الزويته بحال هكا ونهزو وناكلو معلقه صغيره يوميا الخوت، يوميا من الليل. اقسم لكم بالله الا داكشي وداك الخيخ وداكشي كامل اللي عندكم في الصدر ديالكم غادي يخرج كامل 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 كامل. وردوا عليا في التعاليق. خوتي وخواتاتي كنتمنى من الله الوصفه تعجبكم والطريقه ديال الوصفه حتى هي تعجبكم وتكون جاتكم مزيانه وسهله مهله، لاننا عارفاكم كتبغيو غير داكشي الساهل مهل. لهذا كنجيب لكم الطريقات اللي ساهلين واللي مضمونين واللي النتيجه ديالهم سريعه بزاف ومضمونه بزاف ومجربه 100% الخوت. الله يسهل عليكم. ما عمرني غادا نجيب لكم اللي تضركم، ديما كنجيب لكم الحاجه اللي غادا تنال الاستحسان ديالكم واللي غادا تداويكم ان شاء الله. لهذا الاخوان
هاد الطريقه غادي تداوموا عليها يوميا لمده ديال اسبوع. قسما بالله الا المرض اللي عندكم كامل في الصدر ديالكم غادي يخرج. سيرتو الناس اللي عندهم الكعبه خاويه وكتمحنهم ما كتخليهمش ينعسوا. سيرتو ملي كيدخلوا للفراش، ملي كتدخلوا للفراش وكتسخنوا كتبقاو تكحوا حتى الاعضاء ديالكم هنايا، هاد الضلاع ديالكم كيضركم بالكحبه. انا كطرى ليا بزاف ملي كنبقى نكحب بالكحبه خاويه، صافي الضلوع ديالي هنا كيضروني، والقفص الصدري ديالي كيولي يضرني بزاف، ما كنولي نشدو بحال هكا عاد كنكحب. اللي عنده الكحبه خاويه هذه هي اللي غتعمر ليه الكحبه وغتخرج ليه كاع داكشي اللي عنده، وكاع التنخيمه اعزكم الله اللي عنده في الصدر ديالو غادا تخرج. شنو اللي كيبقى عندنا؟ هذيك التنخيمه حاشاكم هي اللي كتبقى عندنا هنا، كتبقى تطلع وتنزل، كتبقى كتبقاو تحرحروا، وملي كتنعسوا في الليل كتبقاو تحرحروا الصدر ديالك كيبقى يطلع وينزل بالزربه. لهذا الناس اللي عندهم ضيق التنفس، اللي عندهم ضيق التنفس في هذا البرد وكتولي الريه ديالهم كضرب ضرب بزاف، هذا راه علاج خطير اخوتي، ما غتندموش عليه قسما بالله. خليوه مرقد 12 ساعه، يا اما ديروه في الصباح بكري وتخليوه حتى الليل عاد تشربوه، يا اما ديروه بالليل وتخليوه في الصباح وتشربوه، انما ما تخرجوش للبرد. اوكي، نتمنى من الله يكون الفيديو عجبكم والوصفه عجباتكم وتتبعوا الطريقه كما هي، وما تنساوش اختكم خليو لها لي لايك والتعاليق يكونوا زوينين بحالكم. انا راه كنقرا جميع التعاليق، واللي عنده شي مشكل شي وصفه بغاها يخليها لي في التعاليق. ومرحبا 100 الف مرحبا، والله يشافينا ويشافيكم ويشافي جميع امه محمد ان شاء الله. الفيديو الجاي وخليت لكم الراحه.